80% من البشر اتعرضوا لظاهرة تسمى بالديجافو، وأكيد على الأقل سمعت عنها ولو مرة واحدة في حياتك، وعن الإحساس الغريب اللي الشخص بيحسه بعدها. ولو أنت عايش في كوكب تاني وما تعرفش أنا بتكلم عن إيه، فأنا أقصد الإحساس اللي بيجي الواحد مننا بإن موقف معين بيتكرر لتاني مرة وبنفس التفاصيل. هل ده بيحصل بسبب إننا بنشوف شريط حياتنا قبل ما نتولد، ولا ممكن يكون بيحصل بسبب تاني؟ ظاهرة غريبة تستاهل إنك تكمل الفيديو عشان تعرف السبب الحقيقي ورا حدوثها. السلام عليكم، اهلا بيكم في حلقه جديده من قناه فضول، واللي هيكون وسيلتنا عشان نستكشف العالم من حوالينا. قبل اي حاجه عايزك تعرف ان الظاهره دي ملهاش كتالوج، حاجه كده قمه العشوائيه. ممكن تحصل لك لما تشوف شخص او مكان اول مره تشوفهم، وبرضه ممكن تحصل لك خلال قعده عاديه ممكن تكون بتقعدها كل يوم سواء مع عيلتك او مع اصحابك، وفجأة يجيلك هذا الإحساس الغريب بأن القعدة دي حصلت قبل كده بنفس التفاصيل. لا ركز معايا كده، أنا بقولك بنفس التفاصيل لدرجة إنك ممكن تحس إنك تقدر تتوقع اللي قدامك هيقول إيه. ديجافو كلمة فرنسية معناها شوهد من قبل. أول من أطلق عليها الاسم ده كان الفيلسوف الفرنسي إيميل بويراك في كتاب مستقبل علوم النفس، وأطلق عليه الاسم ده بعد ما تعرض للظاهرة الغريبة دي زيه زي أغلبنا. ومن ساعتها لحد دلوقتي نظريات كتير حاولت تفسر الموضوع. ناس قالت إن ده بيحصل بسبب إننا بنشوف مستقبلنا في الأحلام، وبسبب إننا بننسى 90% من أحلامنا بعد ما بنصحى على طول. لما بنشوف موقف معين شفناه في الحلم بنحس ساعتها بالديجافو. ناس تانية قالت اننا بنحس بالديجافو بسبب وجود عوالم موازية، وتداخل العوالم دي مع بعضها بيخلينا نحس ان موقف معين بنعيشه لتاني مرة، في حين ان نسختك في العالم الموازي هي اللي عاشته قبل كده. نظرية تانية مشهورة جدا بتقول ان الواحد بيشوف شريط حياته قبل ما يتولد وهو لسه في مرحلة الجنين، وده بيخلينا نحس ان بعض المواقف مألوفة بالنسبة لنا واننا شفناها قبل كده. وفي وسط ده كله بعض الناس حاولت تفسر الموضوع على انه نوع من انواع القدرة على التنبؤ. انا على سبيل المثال لما كنت ببقى قاعد مع حد واحس بالديجافو من قوه احساسي بان انا عشت نفس الموقف ده قبل كده بكل التفاصيل دي، كنت بيني وبين نفسي بحاول اتوقع اللي قدامي هيقول ايه. وطبعا مش محتاج اقولك ان كنت كل ما اتوقع حاجه اللي قدامي يقول حاجه ثالثه خالص، واكتشفت ان مش لوحدي اللي بفكر بالطريقه المتخلفه دي. وفي اطار التفسير ده بتقول الباحثه اني كليري استاذه في جامعه ولايه كولورادو، بتقول ان الديجافو بيحصل كنوع من انواع استجابه مخنا لموقف يحاكي او يشابه موقف الشخص بالفعل عاشه قبل كده، حتى ولو في طفولته، ولكنه مش قادر يفتكره كويس، او بمعنى ادق مخه مش قادر يستدعي الموقف ده من الذاكره بشكل طبيعي. وفي اللحظه دي ولسبب ما المخ بيبدا يترجم ان الموقف ده بيتكرر. وصرحت بان كتير من اللي تعرضوا للديجافو كان عندهم قناعه بانهم قادرين يتوقعوا ايه اللي هيحصل. تقريبا كانت بتتكلم عني. واكدت كليري ان حتى لو في شخص متاكد من ده فهو غلطان، وان مفيش حد يقدر يتنبأ باللي هيحصل. يعني جابت التايهه. كل النظريات اللي فاتت دي كانت مجرد فرضيات خياليه مفيش عليها اي دليل علمي. الحقيقه ان البحث في حقيقه الظاهره دي صعب لكذا سبب. من ضمن الاسباب دي هي سرعه اللحظات اللي بنحس فيها بالديجافو، لدرجه انك ممكن ما تلحقش تدرك انك اتعرضت لها اصلا. لكن في نفس الوقت في 4 نظريات اساسيه اكثر منطقيه لتفسير الديجافو. أول تفسير للظاهرة دي ممكن يبان منطقي هي نظرية الانتباه Attention Theory. تخيل معايا انك بصيت على مشهد معين لكن من غير اهتمام، يعني تقدر تقول انك خدت لمحة سريعة، فطبيعي هنا ان مخك هيوصل له تصور معين. تعال بقى نفترض ان في حاجة حصلت لفتت انتباهك لنفس المشهد تاني، لكن المرة دي باهتمام وانتباه اكبر، ساعتها مخك برضه هيوصل له تصور معين. اهي نظرية الانتباه بقى بتقول في الحالة دي ان لو حصل تطابق بين التصور الاول والتصور التاني، وانا هنا بكلمك عن عملية بتحصل في ثواني معدودة. تاني لمحت حاجة، عقلك خد تصور معين، بعدها بثانية او 2 لمحت نفس الحاجة تاني، حصل تطابق، ساعتها هتحس بالديجافو. تاني نظرية بتحاول تفسر الديجافو هي نظرية الذاكرة الميموري ثيوري، والنظرية دي بتركز على طريقة تخزين ذكرياتنا والاحتفاظ بيها في مخنا. يعني مثلا لما تشوف مشهد معين والمشهد ده يكون مشابه لمشهد قديم انت شفته قبل كده بالفعل، وفي حالة ان المشهد القديم ده يكون سايب بعض التأثير في مخك، ساعتها مخك ممكن يعتبر المشهد الجديد ده بيتكرر لتاني مرة، وهوب تحس بالديجافو.
اما تالت نظرية فهي نظرية المعالجة المزدوجة، والنظرية دي بتفترض وجود نوعين متوازيين من الوعي عند كل انسان فينا، واحد منهم بيراقب العالم الخارجي والتاني بيراقب افكار الشخص الداخلية. وفي حالة تراجع الوعي المسؤول عن مراقبة العالم الخارجي بسبب التعب او الارهاق، ساعتها الوعي الداخلي والاكثر سذاجة وبدائية على حسب النظرية يعني هيسيء الفهم وهيعتبر ان التجارب الجديدة دي انها قديمة يا اسطى وشفناها قبل كده. يا اسطى ايوه يا اسطى، وطبعا انت ماشي طول الوقت بوعيك الداخلي، وغلاوتك عبد الله ماشي من غير وعي اصلا. رابع واخر نظريه بتحاول تفسر الديجافو هي التفسيرات العصبيه nervous interpretations، والتفسير ده بيتقسم لنوعين، وعايزك تجيب لي بقى وعيك الداخلي اللي انت ماشي بيه طول الوقت ده وتركز معايا عشان اللي جاي اهم جزء في الفيديو. النوع الاول من التفسيرات العصبيه مرتبط بمرضى الصرع، وبتعتبر ظاهرة الديجافو دي كنوع من أنواع التحذير قبل نوبة الصرع، وده بيحصل نتيجة اضطرابات في عملية تفريغ الشحنات الكهربية في الدماغ، وساعتها الخلايا العصبية المسؤولة عن الألفة والتعود بيختلط عليها الأمر بخصوص الحاضر والماضي، وكتير من مرضى الصرع غالبا بيحسوا بالديجافو قبل ما يجيلهم نوبة الصرع. أما النوع الثاني من التفسيرات العصبية والأكثر منطقية فبيفسر الديجافو على إنه تأثير عصبي، وخليني اشرح لك ببساطه ازاي ده ممكن يحصل. دلوقتي احنا لما بنشوف مشهد معين عينينا بتوصل المشهد ده لمخنا عشان يتم معالجته عن طريق مسارات عصبيه، كل عين ليها مسار عصبي خاص بيها. ففي حاله وصول معلومات من عين قبل العين التانية، اللي هو يعني من العين دي قبل العين دي، المعلومات اللي هتوصل متاخره دي هتترجم على انها مشهد قديم وبيتكرر، وكاننا شفنا الموقف ده قبل كده. وده من وجهة نظري ممكن يكون منطقي بالنسبة لي اكتر من اني بشوف شريط حياتي وانا في بطن امي. احلى سلام وتحية للغالية ست الكل. من الحاجات اللي بتخلي تفسير ظاهرة الديجافو حاجة في منتهى الصعوبة هي ان لما جينا نبص على اكتر ناس بتتعرض للظاهرة دي لقينا مفيش اي حاجة مشتركة بينهم. مثلا الباحثين لقوا ان الظاهرة دي بتحصل للشباب اكتر من كبار السن، ولقوا ان الاجهاد والتوتر والقلق ممكن يزودوا احتمال ان الشخص يتعرض للديجافو. ولو عملنا مقارنة بسيطة بين الشباب وكبار السن هنلاقي ان كبار السن هم اكتر ناس ممكن تحس بالتعب والاجهاد والقلق من اقل مجهود، وده طبعا على عكس الشباب بغض النظر عن انك بتنهج وانت طالع السلم. كمان بعض التقارير اشارت لان كتير من الجنود اتعرضوا للديجافو قبل المعركه، وفي نفس الوقت لقوا ان الناس اللي بتسافر كتير بتتعرض للديجافو اكتر من غيرهم، ودي حاجه غريبه جدا. إيه اللي جاب المعارك والحروب للسفر والفسح والحاجات الحلوه دي؟ الواضح كده اننا في اي وقت من الاوقات معرضين اننا نتعرض للديجافو، بس ليه وازاي الله اعلم. دي برضو في الاول وفي الاخر مجرد فرضيات لم يتم اثبات صحتها وممكن ما يحصلش في المستقبل. كل ده بيخليها ظاهرة فريدة من نوعها وغريبة في نفس الوقت، وفي النهاية دي تجربة شخصية ممكن اي حد فينا يشوفها بشكل مختلف، لكن لو هنتفق على حاجة فهتكون اننا مهما اتطور فهمنا للكون بتاعنا فاحنا ما عرفناش غير نقطة ببحر. في النهاية اتمنى فضولك يخليك تشترك في القناة، ولو الفيديو عجبك ما تنساش تحط لايك. انت بتفكر في اللي انا بفكر فيه؟ انا مش اول مرة اقول لك تشترك في القناة.